Sebelum kita mulai videonya, kami ingin merekomendasikan buku fikih pengurusan jenazah karya guru kita Buya Yahya. Ya, dan di sini ada buku fikih praktis salat dan buku fikih thaharah atau bersuci. Untuk memesan buku ini, silakan klik produk yang ada di pojok kiri bawah dalam video ini atau silakan klik link Shopee-nya yang sudah kami tautkan di deskripsi video ini. Usalli ala hadzal mayyiti فرضا لله تعالى. الله اكبر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين. الله اكبر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله أكبر، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه، وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنه وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار الله اكبر. اللهم لا تحرمنا أجره، ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اغفر له وارحمه. وعافه واف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة، وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار.